السلام عليكم الاخوات، نتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير وتشوفوا هذا الفيديو وانتم في صحة جيدة. اليوم غادي نضربوا دويره في مرجان ماركت وغادي نتعرفوا على اهم العروض والتخفيضات اللي دايرين. نبداو هنايا بالمواد ديال التغذية. هنا جايبين هاد اتاي الحقيقة 200 غرام في كل باكية، 3 ديال الباكيات ب 42 درهم. والزيت اوليور 5 يترو ب 75 درهم. هنا جوج باكيات ديال الكسكس كاينه كيلو في كل باكية ب 20 درهم. راهما دايرين تخفيضات البنات كما كتشوفوا، راه الثمن اللي ناقصين راه يعني كاين واحد الفرق اللي نيت يعني مزيان مناسب صراحة. هنا 3 الباكيات ديال les pâtes ب 20 درهم، 500 غرام في كل باكية. سباكيتي جوج باكيات ب 14 درهم، كل باكية فيها 500 غرام يعني كيلو ب 14 درهم. هنا بحال كتاخدي وحده والثانية كتكون فابور. المهم على حساب كل منتوج اشنو دايرين فيه. هذا الطون ماريو 6 ديال البواطات ب 48 درهم، صراحة ثمن مناسب. هكا الناس اللي كيبغيو يتقداو هكا يعني بالكثرة على حساب الشهر، يعني اثمنه مناسبة، كل حاجة كتكون ناقصه فيها شي شوية. هذا الدقيق complet 5 كيلو زايدين فيه كيلو فابور ب 49 درهم، 5 كيلو ب 49 درهم. وهذا نور الدار حتى هو 5 كيلو داير 49 درهم ونص. هنا هذا الطون 3 د الباكيات، هذا الطون غارسيا 3 ب 21 درهم. شامبينيون خيرات 3 ديال الحكاك ب 24 درهم. وال maïs 4 ديال الحكاك ب 36 درهم. بحال كتشري 3 والرابع تيكون فابور، يعني 4 البياسات ب 36 درهم. هذا maïs ديال فايز 3 ب 18 درهم، ثمن مناسب. كريمة ديال الطبخ ب 22 درهم فيها نص سيترو. هذه la crème fraîche 200 ml ب 16 درهم. هذه قشده légère ب 10 دراهم ونص فيها 200 ml هاد البواطه. وهنا هذا كوكتيل ديال fruits de mer 350 غرام ب 16 درهم. ندوزو هنا نشوفوا العروض اللي دايرين في القهوة. جايبين هنايا جوج بواطات ديال Carte Noire 200 غرام في كل وحده، زائد Intenso 200 غرام دايرين ليها 117 درهم فاصلة 50. هنا راه كتوفروا 60 درهم في المجموع ديال هاد 3 البواطات. وهذه قهوة كابريسيو جوج بواطات دايرين 41 درهم، كل بواطه فيها 200 غرام. هادو les capsules ديال جافا تيمور 73 درهم فيها 20 بياسه، 20 كبسولة ب 73 درهم. وقهوة سريعة الذوبان وحده فيها 190 غرام وصغيره فيها 45 غرام ب 62 درهم، بجوجهم ب 62 درهم. قهوة سريعة الذوبان. ندوزو المواد ديال التنظيف. هذا اريال 2 كيلو ونص، جوج بواطات يعني جوج خنشات كل وحده فيها 3 كيلو ونص عفوا ب 140 درهم، بجوجهم بحيلة 7 كيلو ب 140 درهم. هذا سائل ديال الغسيل ديال la machine ديال الحوايج زان فيه 3 ايترو ب 56 درهم، 3 ايترو ب 56 درهم، ثمن مناسب. جوج ديال منعم الملابس ب 39 درهم، كل وحده فيها ايترو. هنا كتوفري 15 درهم الا خديتيهم بجوج. وهذا سائل التنظيف الملابس 110 دراهم، جوج قراعي، يعني كل وحده فيها 2.5 يترو، يعني 5 يترو، 110 دراهم. دايرين هاد ال pack ديال المنظف ديال الاواني، 3 ديال القراعي، كل وحده فيها 750 ml ب25.5 درهم، 750 ml في كل قرعه، 3 ب25.5 درهم. دايرين هاد العرض هذا ديال اومو ماتيك، فيها 5.5 كيلو، كيعطيوك معاها منعم الملابس. هادشي كله 120 درهم، 5.5 كيلو ديال اوموماتيك زائد ايترو ديال منعم الملابس ب120 درهم، كتوفري هنا واحد 55 درهم. صراحة مزيانة وبزاف. دايرين هاد ال pack هذا ماجيكس، هذا ديال التصبين باليد زائد قرعة جافيل وزائد سائل ديال الاواني ب28 درهم. هذا pâte ديال الغسيل الاواني زائد pâte ديال يعني داك الصابون اللي كنحيدو به ليدام وهذا د البوطه. صراحة زوينين، كل وحده فيها نص كيلو. وجايبين هاد المينطات هادو ديال البولير ب80 درهم، فيها متر ونص على متر و25. كاينين فيها الالوان، كتربحي فيها تقريبا واحد 20 درهم. هنا جوج بواطات ديال les lingettes ب15 درهم. باكية ديال كلينيكس ديال مرجان ب11.5 درهم. هذا منظف ديال الزجاج 750 ml، كتربحي فيه 250 ml، يعني زيدينها فيه، يعني 900 ml او لا ايترو ب23 درهم. بومبيرس 100 درهم، فيها 56 بياسة، ب100 درهم، كتربحي فيه هنا 37 درهم. بالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات الصغار، يعني راه ثمن مناسب، ما يضيعوش هاد الفرصه. وهاد العروض راه مستمرة شهر كامل. هذا papier cuisine، ثلاثة ديال الرولوات ب20 درهم. Papier hygiénique 9 ديال les rouleaux ب24 درهم، حتى هو الثمن ديالو مناسب. وهادو les sacs ديال ال poubelle، تتاخدي وحده فيها 40 بياسه، كيعطيوك وحده معاها فيها 12 بياسه. ندوزو هنا les shampoings. جايبين هاد Herbal Essences، shampoing 400 ml زائد après-shampoing زائد كريم ديال الشعر ب120 درهم. صراحة ثمن مناسب، كتربحي واحد 55.5، 55.5 درهم في هاد العرض هذا، عرض خاص. وهنا gel douche داير 17 درهم ديال ليوكس في 250 ml. هذا كريم مرطب ديال نيفيا فيه 250 ml ب40 درهم، الا خديتيه كتوفري 21 درهم. كاينين عروض صراحة زوينين. هذا معجون الاسنان سانسوداين داير 26 درهم. وهاد la brosse هادي، ال brosse à dents، دايرة 200 درهم، راه كانت كدير اكثر. هادو صابون ديال اليدين، 500 ml في كل وحده ب23 درهم. هادو les disques coton ب18 درهم. هذا صابون liquide، راه كل قرعه فيها 500 ml. هنا pack ديال ربعة ديال الصابونات ديال الطوس ب21.5 درهم. وهادو حفاضات ديال الناس الكبار، راه دايرة 50 درهم، فيها تسعود. كاين هاد الشوفاج داير 200 درهم، 1200 واط ديال دينوا. وهادو هذا des serviettes 120 درهم. ندوزو دابا الياغورت وهادشي اللي كيكون في الثلاجة. هنا glace في ايترو، هاد البواطه ب30 درهم. هذا ياغورت للشرب ديال دانون ب3 دراهم ونص. هنا 8 ديال ياغورت ديال شرقي، 8 ب20 درهم. وكاين هاد yaourt musclé حتى هو 20 درهم 8. هذا غلال 8 ب17 درهم. راه ناقصين منهم صراحة، ناقصين من كل شيء. هذا اكتيفيا حتى هو 8 داير 20 درهم. كاين عروض كثيرة على الياغورت وهذا الشيء، صراحة ناقصين منهم من 4 دراهم والفوق. velouté ب17 درهم. هاد العروض راه هي مستمرة من 26 ديسمبر حتى 26 جونفي، يعني طيلة شهر كامل هاد العروض غادي تبقى، وغير في مرجان ماركت، يعني ماشي مرجان الكبير، راه مرجان ماركت هما اللي فيه هاد العروض. هذا بيرلي تا هو ناقصين فيه، يعني كلشي ناقصين فيهم الاثمنه من 4 دراهم والفوق. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم وفدتكم بشي منتوجات اللي كتهمكم. ما تنساوش تخليو واحد like واشتركوا في القناة الا كنتوا اول مرة كتزوروا القناه. خليو تعليق محفز وواحد like باش القناة تكبر ويوصل الفيديو لبزاف ديال الناس.